انت عسل والله. شكرا مصطفى، ربنا يخليك. فينك دابا؟ في الدار. فين نكون؟ عرفتيني؟ انا ما عرفتكش يا محسن. دايرين كسكس وحليب. مرحبا. راكي كتعرفيني. ذكرني يا ايوب. الله خويا ما عرفتك. علاش التصويره ديالك؟ المهم بخير عليك. ميمة بخير عليك. باش تكبري تنصحيني، بغيت نجي، انا عايش في قطر. معاد فين باغي تجي؟ واش باغي تجي للامارات ولا فين؟